على وصف الرجال اللي تسمى بالفعال رجال لفت بيض العلوم وبيض الله وجه راعيها لفت ما كنها الا سبق الخيل بدت تختال نواصيها النعوت وفي مناكبها قوافيها قصايد والقصايد ما نساومها بجاه ومال نعب بحورها ونهاج مزملها نرسيها اذا امتد الفكر وامتد ليلي والقصيد وطال توشحت الشوارد ولبست الاشعار غاليها كذب كذب من قال ساعفني عليها الجن يوم تقال انا البس جنها واصدر مواردها ورويها انا ولا فخر نجل الشامخ المتمرس الريبال على وصفه تجاريني القصايد قبل جاريها على محمد ابن راشد ابن مكتوم طاب الفال وطابت لي قبل للزم قوافيها معانيها على محمد ابن راشد ابن مكتوم طاب الفال وطابت لي قبل للزم قوافيها معانيها متى قالوا صواريها المعاني ما هناك اشكال حرام اني لمد شراعها لاكبر صواريها على اكبر منبر ارميها ثنى وعز وفخر وجلال مدام ان الثنى لاهله على اكبر منبر ارميها لجل قرمن غرس حلمه لشعبه واثمرت لامال حقايق نبصر اولها ونتباشر بتاليها حقايق واضحه من دون ابو راشد صعب تنطال تباركها القلوب وتبهر الناظر مغانيها تراود كل عطر ما خطر على البال وراضيها يراود كل عاشق فوع ناديها اراضيها الخزامة والنفل والبختري والهال وما يخطر على بال العطر يزخر براضيها ولي فيها محب اسرف على قلبي وحط وشال طلب روحي وروحي منه فيها اللي يكفيها من اول ما عرفته والضلوع اتجر له موال ولدري نيته بضلوع صدري وش تواليها انا محتار ما بينه وبين دبي بالمثقال يا اما دبي له تحلى او انه لي يحليها او ان دبي تحلى لان ابو راشد لها خيال نعم والله وتسبق خيلها من سبق واليها دبي العز من طيب النسايم عودها ميال تمسي صاحب القدر ونحن بسمه نمسيها صدى داره بالشرق وغرب وجنوب التقى وشمال قبض لاربع جهاتي لين داره ذاع طاريها طغى عزمه على وعر الدروب وله غدة مسيال تسيل الارض لقدامه وتفخر من مواطيها غريبة كيف جادت به سنينه والسنين بخال والاغرب كيف تضماله وهو بالجود يسقيها لو ان المجد سهل كان كل طال منه نال دروب المجد ودروب العلا صعبة مراقيها طويل العمر ما جي تعتزي في وصفك الامثال ولكن المثايل تعتزيني بك ولبيها يا بوي يبشر ترى شبلك توارت عن مداه شبال وثب فوق الدروب وسابقت رجله خطاويها ورث عزمك وحزمك والخصال تجر طيب خصال مواثيقه على طرق المكارم بك يجديها اذا شد الفخر لجلك رحاله قمت اشد رحال على نهجك عشان افرد رحاله وارجع طويها واذا قالوا من ادرى بالحصابي والوزون ثقال عرفت ان الوزون ثقال وانت ادرى بحصابيها واذا قالوا من ادرى بالحصابي والوزون ثقال عرفت ان الوزون ثقال وانت ادرى بحصابيها على الدنيا جدال اللي انت والله ما عليك جدال مع النيدك يجادل كل وادي سيل واديها لو ان السحب تنشى من كفوف امست عليك ظلال وخرت شاجده لاهل الثرى من جود منشيها مكارمك المكارم والعطايا من بحرك تزال لو ان السفن تجري في يمينك ضاع شاطيها يمينك كم لاحت وبرقت وبطت وهي تنهال ولا والله تدري عن يسارك كم معاطيها وكم رجل بصدره حاجه وجاك وقبل ليسال عطيته
كالنكدرة بالصدور وسرخا فيها وكم حلم سبقته كان في عين الزمان محال تقول المقبلات أفضت عليك أسرار باريها يقولون اختصرت أجيال وأقول أنت فخر الأجيال إذا الأجيال بك ما تفتخر من يفتخر فيها.